السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. عايزاكم النهاردة تعملوا شير لأصحابكم كلهم عشان الفيديو النهاردة مهم جدا. قبل ما نعمل الفيديو النهاردة عايزاكم تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان كل فيديوهاتي توصل لكم. النهاردة موضوع الحلقة عن التهتهة، أسبابها وعلاجها وإيه هي التهتهة. التهتهة هي عبارة عن اضطراب في انسياب وطلاقة الكلام، بمعنى ان ممكن يحصل وقفات او تكرار او اطالة لبعض المقاطع الصوتية او الاصوات، وكمان ممكن توصل اللي بيعاني من التهتهة الى رفض الكلام او التوقف التام عن الكلام، بسبب ان هو بيحصل له زي لزمات كده حركية او في مظاهر جسمية بيعملها بسبب ظهور التهتهة عليه، زي ان هو ممكن يحصل تشنجات في عضلات الرقبة، ممكن يحصل بربشة سريعة بالعين، ممكن يبدأ عينه تبرق عشان يبدأ يطلع الصوت أو الحرف، فبيتعب كتير وبيبذل مجهود كبير جدا عشان يبدأ يقول الجملة. طبعا في أسباب للتهتهة، هنمسك سبب وفي الآخر الفيديو هنشوف العلاج، وعشان كده تابعوا معايا الفيديو للآخر. طبعا في الأول لازم نعرف إن الذكور هم أكثر عرضة من الإناث للتعرض للتهتهة، وكمان لازم نعرف إن إحنا التهتهة لو ظهرت من 2 ل4 سنين المفروض الأم ما تتعبش نفسها خالص وما تقلقش، ولازم تهمل التهتهة، بمعنى أصح ما تلفتش نظر طفلها إن هو عنده تهتهة، لأن دي حاجة طبيعية جدا إن هي تظهر دلوقتي، لأن ده وقت تعلم اللغة، فطبيعي إن هو يتهته ويتلخبط عقبال ما يحاول يكمل الكلمة أو يفتكرها. لكن من سن 4 سنين لما فوق لا، لازم نبدأ نركز ونشوف سبب المشكلة إيه. ممكن سبب المشكلة يكون أول سبب فيها يكون وراثي، ممكن الأب والأم بيعانوا من التهتهة. تاني سبب ممكن يكون نفسي، الأم بتضرب كتير، بتزعق كتير، بتهين كتير، بيحصل سخرية من الطفل كتير قدام العائلة. ممكن يكون في حالة وفاة حصلت عند الطفل أثرت عليه، ممكن يكون في مولود جديد كمان. وفي سبب تاني عضوي، ان في مشكله في المخ والاشارات الواصله ما بين المخ وما بين اعضاء الكلام، اللي ما بتوصل او في مشكله وخلل معين في الاشارات دي، ولابد من التوجه لدكتور مخ واعصاب. وكمان ممكن يكون عضوي لو في مشكله في الفكين، فبالتالي بتسبب التهتهه. نيجي دلوقتي للعلاج. أول حاجة في العلاج هو العلاج السلوكي، وده بيكون من خلال الأم والأب وفي البيت. لازم جدا يكون البيت هادي وخالي من المشاكل والمشاحنات والمشاجرات الأسرية، لأن كل الخناقات والمشاكل دي بتأثر على نفسية الطفل وبالتالي بتسبب ظهور التهتهة. فلازم الأب والأم يكونوا هادين في البيت ومحتويين الطفل جدا ويشعرون بالحب والأمان. تاني حاجة لازم تنمية ثقة الطفل بنفسه وعدم مقاطعته أثناء الحديث. يعني أنا طفلي لما يجي يتكلم ما ينفعش كل شوية أقطعه في الكلام، كل ده هيخليه إن هو عايز يتكلم بسرعة جدا عشان يلحق يقول لي كل حاجة، فبالتالي هيحصل تهتهة، وهتبقى دي اسمها عادة سلوكية أو عادة كلامية، إن هو كل ما يتكلم بتهتهة. في نقطة كمان في علاج التهتهة للأطفال، إن أنا أخليه يقول جملة معينة أو يقول نشيد أو آية قرآنية في شكل جماعي أو بين أطفال، وبالتالي هيحس جدا إن هو بيتكلم بطريقة عادية جدا في وسط الأطفال، وبالتالي تتلاشى التهتهة. في كمان نقطة مهمة جدا، وهي إن أنا أقوم بتسجيل صوت الطفل وهو بيقول نشيد أو جملة معينة، وبالتالي هيسمع صوته بطريقة طبيعية جدا وفيها انسيابية وطلاقة وبدون تهتهة، فهتبدأ تثبت عنده طريقة الكلام الصحيح وتتلاشى التهتهة. في نقطة كمان، وهي إن أنا لازم أدرب طفلي على الهدوء أثناء الكلام وعدم السرعة أثناء الحديث، ولازم ياخد نفس ما بين الجمل أو ما بين الكلمات، وبالتالي لازم أدربه على عمليات أو تنظيم التنفس سواء الشهيق أو الزفير، وأعلمه الطريقة الصحيحة لأخذ النفس، وهو إنه ياخد الشهيق من الأنف ويخرجه من الفم. ممكن نكرر العملية دي 10 أو 6 مرات في اليوم. في نقطة كمان مهمة جدا، وهي التجاهل، ان انا برضو مركزش معاه قوي ومش كل ما يتهته انا الفت نظره للتهتها، بالعكس انا ممكن اعمل نفسي ما سمعتش الجملة فبعيدها تاني بالطريقة الصحيحة،
فبالتالي بتثبت عنده طريقة النطق الصحيح للكلام. ولازم لما اتكلم مع طفلي لازم اتكلم معاه بهدوء عشان يبدأ يتعلم انه يتكلم برضه بهدوء وبدون توتر. التهتهة سببها الأساسي النفسية أو التوتر وشعور بخوف أو قلق، فلازم في العلاج نهتم بالنقاط دي جدا. في بقى ملحوظة غريبة جدا، وهي عملوا زي اختبارات كده على فئات معينة ودراسات وأبحاث، لقوا إن المصابين بالتهتهة دايما أثناء الغناء أو أثناء قراءة القرآن ما بيتهتهوش تماما، وكمان لما بيتكلموا مع نفسهم برضو ما بيتهتهوش. فطبعا الموضوع ده راجع لسبب مهم جدا ممكن نستخدمه في العلاج، وهو ان احنا نخلي الطفل يفكر في الكلام لمدة 5 دقايق قبل ما يتكلم، وبالتالي هينظم الكلام وهيقوله بطلاقة. احنا اتفقنا ان علاج التهتهة من سن 2 ل4 سنين هو الاهمال او التجاهل، لان هي هتتلاشى تدريجيا. في معلومة مهمة كمان ان ممكن التهتهة تظهر تاني في سن المراهقة، وده طبعا بسبب التطورات والتغيرات. كمان في طريقة تانية وهي حروف المد اللي هي ألف وواو وياء، أنا ممكن أستخدمهم في جمل معينة وأخليه يطول أثناء نطقهم، يعني لما يجي حرف الواو يطول فيه جدا، والألف كذلك والياء أخليه يهدى وهو بيتكلم. كل دي تمارين بتساعد جدا على الهدوء وإن هو يتكلم بهدوء، والتهتهة بالتالي بتتلاشى تماما. أهم حاجة أحب أكررها، العلاج بيبدأ من الأسرة وتعزيز ثقة الطفل في نفسه وعدم السخرية عليه وعدم التركيز إن هو عنده مشكلة وإن هو بيعاني من التهتهة. ده علاج يعتبر ممكن يستخدم للأطفال الصغار. في برضو علاج تاني للكبار. ممكن نعمل إيه في علاج التهتهة؟ طبعا أول حاجة لازم المصاب بالتهتهة إن هو يتقبل الإصابة ويتقبل التهتهة. وتاني نقطة إن هو ما يفكرش فيها، لأن هو لو فكر في التهتهة وهو بيتكلم فهو هيتهته. وطبعا حصلت تجارب كتير إن هو كل ما بيحس إن هو بيتكلم هيتهته فبالتالي بيتهته، ولما ما بيفكرش في التهتهة ما بتحصلش خالص التهتهة. في نقطة كمان إن هو لازم برضو يتدرب على تنظيم عملية التنفس ويعمل تمارين الاسترخاء، ولو فشلت كل التجارب دي لابد من الذهاب للأخصائي فورا. طبعا هو أخصائي التخاطب هو اللي هيساعدك كتير في المرور من المشكلة دي. لكن أنا دوري في القناة هنا إن أنا عايزة أحول كل أخصائية تخاطب طفلها، أو أحولك أنت أخصائي نفسك. تابعوني في الفيديوهات الجاية، اعملوا اشتراك للقناة وفعلوا الجرس، وما تنسوش تدوسوا على الكل عشان خاطر يوصل لكم كل فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.